السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذه الحلقه هذه غادي نوجدوا الدجاج بالتغميره بالزيتون والزعفران الحار، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. غادي نحتاجوا الدجاجه تقريبا فيها كيلو 800 و 700 غرام. بطبيعه الحال رقدناها في الليمون والحامض والسكينجبير والملحه وغسلناها مزيان. غنحتاج حوالي 4 ديال البصلات متوسطين الحجم مشلضين. غنحتاج الى الحامض مصير. غنحتاج 4 ديال الفصوص ديال الثوم محكوكين، و2 معالق كبار ديال القزبر ومعكنوس. نحتاجو ملعقه ديال الكركم، 2 ديال السكينجبير ومعلقه ديال الابزار، وهي الزعفران الحر شعرات، نصف كاس ديال الماء، معلقه صغيره ديال السمن، نصف كاس ديال الزيت النباتيه. في واحد المول كناخذوا القزبر والتوابل والزعفران، شعيرات 6 ولا 7 ديال الشعيرات ديال الزعفران والثومه ونص كاس ديال الماء، وكنشرملو به ديك الدجاج وكنخليوه واحد 10 دقائق. في داك المول كنزيدو نص كاس ديال الماء وكنشحروا به الدجاج حتى كيتجمع مزيان، كيتجمع واحد شويه داك الدجاج، وكنضيفو البصله والحامض المصير ومعلقه ديال السمن، وكنخليو الكل يطيب. ما نحاولوش نضيفو بزاف ديال الماء لان الدجاج ما كيجيش بنين الا زدنا ليه بزاف ديال الماء. الدجاج خاصو يطيب غير بداك الماء ديال البصله، هو اللي كيعطيه ديك البنه. صافي كيبقى كيطيب مزيان. ملي كنشوفو تجمع بحال هكا عاد كنضيفو ديك البصله والحامض المصير والسمن. غادي تلاحظوا انني ما ضفتش ملحه لان الحامض المصير كيكون حامض، وحنا حيت كنديروه في الدار كنديروا الملحه بزياده. دونك حاولوا ما تضيفوش الملحه حتى تضيفوا الحامض المصير، وشوفوا الا جاتكم ناقصه ملحه عاد زيدوا شويه ديال الملحه، اما هو في الطبيعي كيكون مالح. صافي هنا انا الدجاج ديالي طاب ليا، غادي نحيدو ونخليه يقطر مزيان. وفي ديك التغميره غادي نضيف نص كاس ديال الزيت وغنخليها تشحر مزيان حتى تولي ليا مكرمله، وما نغفلوش عليها، نبقاو كنحركوها بحال هكا كل شويه. وكيف كنعرفوا كنبقاو نحركو مزيان، وملي كنشوفوا ان الزيت تعزلات على البصله كنعرفوا بلي التغميره ديالنا واجده. انا غادي نمر باش ندير الزيت وبابريكا ونخلطهم وندهنهم، ندهن داك الدجاج به وندخلوه للفران.
صافي هنا الدجاج ديالي وجد، غادي نزينو بالطريقه الموضحه امامكم في الفيديو. وكيكون الدجاج واجد، انا رافقته بالبطاطس في الفرن، درتها بحال الفريت ودخلتها للفران. ممكن ترافقوه بالروز او اي حاجه كتعجبكم. وبالصحه والراحه. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وما تنساوش انكم تشتركوا في القناه. وصلنا الى نهايه الفيديو، كنتمنى انه يعجبكم، والى حلقه قادمه ان شاء الله. دمتم بخير.